ويسر لنا منها أرزاقا وقسما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا نحصي له نعما. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ما أعظمه عبدا وسيدا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أيها المستمعون الكرام والمنصفون العظام، اليوم أقدم أمام حضراتكم حول موضوع دور العلماء في إصلاح المجتمع. يا شباب الأمة الإسلامية، لقد بذل العلماء رحمهم الله وما زالوا جهودا على مر العصور في تعليم أفراد المجتمع وتبصيرهم بالضرورة من الدين وإصلاحهم والسعي في تحقيق أمنهم واستقرارهم، مستبصرين بتعاليم الشرع الحكيم، على اعتبار أن تعاليم الإسلام تتلائم مع الطبيعة البشرية وتتفق مع الفطرة السليمة والعقل الرشيد والمنطق السديد، ولأن التعاليم الإسلامية هي التي تستطيع أن تطهر المجتمع من فساده الثقافي والإنساني والأخلاقي في السلوك والمعاملات، فهي منبثقة من مبادئ وأصول الدين الإسلامي الحنيف الغني بقيم التسامح والتعاون والتواصل الثقافي وقيم الإنسانية والخلق العظيم والسلوك الرفيع. لكن دور العلماء لا يقف عند حد التعليم والإرشاد والتثقيف، بل يتجاوز ذلك كله إلى المجال السياسي وتيسير شؤون الدولة، فكانوا غالبا إما مشاركين فيها بالقرار والتدبير وإرادة بعض المؤسسات والأجهزة كجهاد العدل والقضاء مثلا، أو مستشارين ومفتين. أيها المستمعون، العلماء قدوة المجتمع. الإنسان في حاجة إلى قدوة وإلى مثل لا يقتدى به ويحذو حذوه، وذلك بسبب ضعف فهم الناس للدين وقلة تطبيقهم لهم ولغلبة الأهواء وإيثار مصالح العاجلة. وقد تضاعفت حاجة المسلمين في مختلف أوساطهم وطبقاتهم إلى قدوات. العلماء قدوتنا ومعلمنا الأول هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ثم الصحابة، ثم التابعين، ثم المجتهدين، ثم المحدثين، ثم يأتي دور العلماء. إذن ينبغي أن يكونوا قدوة حسنة في مجتمعهم، وذلك بالتحلي بأخلاق القرآن والسير على النهج النبوي القويم واتخاذ أفضل المواقف والتوجه إلى الأمة بالحكمة والموعظة الحسنة. أيها الشباب، في هذا العصر أدركنا شدة الحاجة إلى أن يكون المتصدي للدعوة جماعة مؤلفة من رجال رسخوا في علوم الشريعة والدين والشؤون المدينة، يجتمعون
فيبحثون ويسيرون تحت راية الإخلاص والإنصاف والعدل والقضاء وعلوم الدين والإسلام. وأنهي الكلمة على قول القائل: أولئك آبائي فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجام. وأخيرا أسأل الله تعالى أن يوفقنا لإصلاح المجتمع. أقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين.